مساء الخير عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافيه، ومرحبا بكم معنا في القناة ديالنا مرة اخرى. اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا تكتشفوا واحد المحل او مخبزه فيها جميع الاغراض المغربية ومخبوزات وفطائر مصرية، وهي كاينه في عجمان وقليل الناس اللي كيعرفوها. كاين اللي كيدوز كاع من حداها وما كيعرفش بان عندها هاد المستلزمات، حيتاش بزاف البنات باش كنحطها عندي في الحالة كيسولوني فين جات او العنوان ديالها. انا اليوم بغيت نشاركها معكم. هي هاد المخبزه فيها جميع المستلزمات، اغراض اكل مغربي يعني 100%، منها اتاي، منها الزيت العود، منها الفينو، السميده، الكسكسو، مهم الخبز، القمح، الخبز الابيض الملوي، البغرير، الحرشه، الرغيف الملوي، فيها كل شيء، عندها كل شيء والاثمنه جدا مناسبة. المهم هي جات على شارع الملك فيصل، سميتها مخبز الذرة، هي على ايدي اليسار مثل ما كتشوفوا. فهي هذه جات قريبه للسفير، قريبه للسفير مول الرئيسي اللي جا حدا الفوطيم ديال عجمان. فبالنسبه للمكان ديالها فمكانها واضح، ما غادي تلفوا ما حتى شي حاجة. فانا بغيت نشارك معكم هذا الفيديو بالنسبة للبنات اللي باقيين جداد في الامارات او في عجمان او جاو من اماره لامارة. فبعض المرات الانسان كيدوخ ما كيعرفش الاماكن منين يتقدى او شي حاجة، فما فيها باس اننا نفيدوا بعضياتنا ونتشاركوا مع بعضياتنا. اللي عرفات شي حاجة ما فيها باس تقولها الاخرى، تنشرها في فيديو او قناة. فمثل ما كتشوفوا عندهم كل شيء، عندهم الفينو، عندهم السميده رقيقه، عندهم اتاي، عندهم سميده تاع الكسكسو، وعندهم زيت العود. ولكن البطل في هذا الفيديو هذا هو الخبز. عندهم الخبز غزال، خاصة الخبز ديال المناسبات، واللي شافوه يحلف عليه بانه يعني عاجنينه في الدار. عندهم ديال القمح، عندهم ديال الزرع، عندهم البيض، المهم عندهم كل شيء، عندهم الريب، يعني كانك اللي دخلتي المخبز تحسي انك في المغرب. بالنسبة للاسعار، اسعار ديال الدراوش في متناول الجميع. يمكن الخبز مدير يمكن شي درهم ونص، البغرير 2 دراهم، بغريره قدا تبارك الله غادي تشوفها معنا في الفيديو. الرغيف يمكن بدرهم، درهم مع درهم ونص، الحرشه بدرهم. يعني اش غادي نقول لكم، اسعار في متناول الجميع. بالنسبة للبنات مثلا اللي عندهم مناسبات، عندهم عزومات. وهنا كذلك تنقصد في هذا الفيديو الناس اللي كيقلبوا على خدمة، اللي جاو فيا السياحة او زيارة، نتمنى يشوفوا هذا الفيديو هذا ويمشيو لهاد المخبزه يتقداو اللي بغاو، راه كلشي رخيص، يعني كلشي في متناول الجميع. ومخبزه ديال الدراوش انا كنسميها. فبالنسبه للطلبيات فتقدروا تتصلوا عليهم في التليفون فقط وتطلبوا منهم. بالنسبة لكان العدد كبير مثلا، لا كنتو باغي الخبز بزاف مثلا او رغايف او شوفوا نتوما اللي بغيتو. فانا شخصيا الا كانت عندي شي مناسبة ولا شي عزومة ولا شي حاجة في الدار، المهم كنتصل عليهم بشرط ان يكون العدد ديال الخبز تكونوا باغيين بزاف، كيوجدوه لكم وكديروا معاهم حتى الوقت اللي بغيتو والنهار اللي بغيتو. وهادشي اللي كاين. غادي نخليكم مع تتمة الفيديو تشوفوا ما شاء الله البغرير قداش ما شاء الله ب2 دراهم، وتشوفوا الرغيف قداش بدرهم ونص ولا ما عرفت درهم ودرهم ولا درهم ونص، ما بقيتش عاقلة. شوفوا التتمة ديال الفيديو، شوفوا ما شاء الله الحجم مع الثمن، يعني تاع علاقة ما شاء الله. يعني الحجم تاع الرغيفه قدو قداش ولا البغريره مع الثمن ديال الثمن ديالها، يعني بحال تقولوا ثمن رمزي فقط. مهم وغادي نخليكم مع تتمة الفيديو وبسلامه عليكم. على طنجة، على تطوان، وعلى الشاون، وعلى وزان، وعلى تونات، على الحسيمة وبني دركون. طنجة يا طنجة عروسة الشمال، طنجة يا طنجة عروسة الشمال، يا أم رجال يا عشق الأجيال، يا أم رجال يا عشق الأجيال، يا أندلسية. طنجة يا طنجة عروسة الشمال، طنجة يا طنجة عروسة الشمال، طلي على أوروبا تقولي يا محبوبة، طلي على أوروبا تقولي يا محبوبة، أنا مغربية. على طنجة، على تطوان، وعلى الشاون، وعلى وزان، وعلى غفسان، وعلى تونات وبني دركون. مغارة هرقل سايح لها وصل، مغارة هرقل سايح لها وصل، كف سبرتين 9 أبريل، كف سبرتين 9 أبريل، تاريخ الوطنية، تاريخ الوطنية. فيك هلي وناسي وبحورك مراسي، فيك هلي وناسي وبحورك مراسي، والأبيض والأطلسي ونغمات عراسي، أبيض والأطلسي ونغمات عراسي، طقطوقة جبلية، طقطوقة جبلية. مغارة هرقل سايح لها وصل، مغارة هرقل سايح لها وصل، كف سبرتين 9 أبريل، كف سبرتين 9 أبريل، تاريخ الوطنية، تاريخ الوطنية. فيك هلي وناسي وبحورك مراسي، فيك هلي وناسي وبحورك مراسي، والأبيض والأطلسي ونغمات عراسي، أبيض والأطلسي ونغمات عراسي، طقطوقة جبلية، طقطوقة جبلية. على طنجة، على تطوان، على الشاون، وعلى وزان، على أصيل.